بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أكون مخلصا لديني ثم لمليكي وبلادي، وأن لا أبوه بسر أسرار الدولة، وأن أحافظ على مصالحها وأنظمتها، وأن أؤدي أعمالي بالصدق والأمانة والإخلاص. نبايعك على كتاب الله وسنة رسوله، على السمع والطاعة في العسر واليسر وفي المنشط والمكره. على السمع وعلى الطاعة نبايعكم، نبايعكم في كل لحظة وكل ساعة. على السمع وعلى الطاعة نبايعكم، نبايعكم في كل لحظة وكل ساعة. ونحافظ على مصالحها وانظمتها، ونؤدي أعمالي بالصدق والأمانة والإخلاص. نبايعك على كتاب الله وسنة رسوله.